اعتب على اخوتي العراقيين والله العظيم. ها شفتوا عين قطة وعين فراش شلون جازوكم؟ حتى فيزا خذوا من عندكم، حتى حقوق الطبع والنشر باعوها لكم بيع، ماكو بلاش، كله بفلوس. وهنا بالعراق يجي الخليج بسيارته وعائلته، يطب يفتر، ياكل، يشرب، يتونس، كل شيء يسوي مجاني، كله بلاش. يجي ويروح ما يخسر ربع دينار. واتحدى هسه خليجي يجي ويقول لي اجيت للعراق وخسرت ربع دينار. اتحدى كل خليجي والله. وهذا المنشور سجلوه لكم، كل اللي اجوا ببطولة كاس الخليج واي مباراة كانت، مباراة عمان وغيره وغيره، يشهد الله علي كل الخلايجة اللي يجون ما يخسر ولا ربع، يروح ويجي بدون خسارة. بطلوا هاي السالفة، تعبنا والله تعبنا يا اخي. شوف المقابل جاي يستغلك والله العظيم، جاي يستغل طيبة قلبك، يستغل مشاعرك، يستغل كرمك. اخي كافي، بطلوا والله بطلوا. عاملوا بالمثل، مثل ما يعاملنا عامله والله العظيم. شنو بشنو احسن من عنده؟ هو يروح 60 فدوة شعرايتي، يروح 60 فدوة ظفر من ظفري. واللي يريد يزعل واللي ما يزعل حشاكم، اللي يقدر كلامي حط على راسي، واللي ما يقدر كلامي ويريد يزعل يطبه مرض. العراق خط احمر ابو الكل، العراق فوق الجميع.